كل العراقيين يتذكرون هاي اللحظات وكانوا منتظريها على حر من الجمر. راح اشوفك بابا هذا الفيديو. هذا الفيديو كان العراقيين كلهم بهاي اللحظه، مو بس العراقيين، حتى العرب كانوا منتظرين يشوفون منو راح ياخذ الكاس. خلينا نشوفك هاي اللحظه. على اللحظات الاخيرة والامنيات الاخيرة. ذكرت هاي السعودي الان يحاول وخطا في الكره. شنو هاي؟ الثانية. عرفتها؟ لصالح مدافعي المنتخب العراقي. فييرا، يا هويو يا فييرا. هيليلة. اي. يا هيليلة. شوكت هاي؟ للعراقيين في كل مكان، الصغير والكبير في كل مكان في العراق الجريح. كانت لعبه العراق والسعودية البطولة تكون والدقيقة الاخيرة للعراقيين. العراق 1-0. علها تعطي درسا للمجانين هناك. ما تذكرت؟ كرة القدم أو كما لا، مو العراق شنو اخذ؟ مو كل شيء بطوله تابع. يا بطوله اخذها ما العراق؟ تابع طبعا، اتذكر.